السلام عليكم. بالنسبه للناس اللي عماله تفتي وتقول مصطفى خد التورته وقلب، مصطفى خد التورته وقلب، انا ما قلبتش. موضوع التورته يقول لي انت مصطفى ابو تورته، مصطفى ابو تورته، انا مش ابو تورته. تمام. انا الموضوع جه ازاي؟ خالي عيد ميلاده، فانا كنت لازم ادخل عليه بحاجه، وخالي كمان ما كانش جالي الفرح، فانا لازم كنت ادخل عليه بحاجه، فانا خدت التورته ورحت له. ان هو بقى تعبان بقى بتاع الكلام ده، وانا جاي ايه رحت له.